بارك الله. الله ما شاء الله. بارك الله. اللهم زد فضل. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتذكرون. بسم الله الله. لو أنزلنا الله. ما شاء الله. بارك الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله. ما شاء الله. بارك الله. اللهم زد. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب
والشهادة لو وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. الله بارك الله. اللهم زد فضيل. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. ما شاء الله بارك الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. الله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الله
بارك الله. اللهم زد فزد.